بلادي نحبها بزاف. تعرفوا علاش باجي؟ فيها كل الخير. عندك الحق بالقيس، فيها كل شيء، خصوصا الشيء اللي نفتش عليه. بلقيس احكي لي على التراث بصح بطريقتك. نوميديا الراقدة في عمق التاريخ، نوميديا الحلم، نوميديا الحضارة، نوميديا الحلم والحب. ها أنا قادمة إليك لأستنشق هواك وأشم رائحة البحر، وها هنا أعيش وأموت لأجلك وستكونين منفاي. برافو. آه نوميديا، برافو برافو. راني هنا يا اخو. شو انت؟ انا العساس. عساس؟ مش عساس، مش عساس. ربي جعلك ان شاء الله. روح روح في البحر. السلام عليكم. خويا 2000 فرنك دخلتونا فيها، راكم قابين السما والارض يا. بدوك يا même pas donc واخويا عساس parking يا خويا هذاك هو شفتو، هو ماني متيقن شباب bleu casquette. يا هنا ما تخلص غير 31 WW 75. ولوحة ترقيم 31 31 W 75. شوف اخويا شوف، ماشي 5 minutes نعاود نرجع شويه جداد. دقيقة دقيقة فضلك. service تاع المحطة. 06 السيارة هذيك راهي مع البحر. سوف نقوم بالإجراءات. ما تقصير فضلك؟ ولا غير السيارة. الو في محل بحث. يجوا الأمن يقوم بالإجراءات. السارق يروح وانا نحصل هكذا. شكون اللي باع لك السيارة؟ انسان نعرف، جاري. جارك هذا مدار يبيع طوموبيلات؟ ايه، هما كامل تعرفوا يبيعوا شيء. كي سموه؟ واسمه عدلان. راك محجوز هنا حتى نكملوا التحقيق. وعلاش راني محجوز انا يا اخي؟ شريت كيفي كيف الناس. هذه إجراءات قانونية ولازم نديروها. غير يعطيك الصحة، راك في وقتك، عندك كلمة. تفضل. 800 درهم، يعطيك الصحة. الله يسلمك، وين ان شاء الله؟ والله ما على بالي، المهم هادو راهم مخبيين في جنبي ومن بعد نشوف شحال حقك. بركة، اعتبرها هدية مني. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. طريق السلامة وتهلا في روحك. الله يسلمك. ولا ما خصك فيزا ولا داك راه هنا يومين برك. اي. بارك الله فيك. طريق على السلامة. خير. تربح. هذا هو الباب اللي يخرج منه ماجد؟ هذا هو الباب اللي يخرج منه ماجد. اليوم نقلعوه من الدنيا هذه ونمحوه. اليوم رافع جد روحك، باب متحلى. لا رطيته ما رطيحش. حبس حبس، فيهم مجيد من هذو ثلاثة. حبس حبس انا حبس، راني نقول لك مش حبس، فلتو منا. شكون مجيد من هذوك ثلاثة اللي فاتوا؟ شكون مجيد؟ انا قلت لك خليني تيري. بس تكلحنا، شكون مجيد فيه هذوك ثلاثة اللي فاتوا؟ وهاد السيارة منين جاتك؟ من واحد الكراج. تاع من؟ تاع واحد الانسان اسمه سعيد. تعرفوا انت؟ معرفة بيع وشرا. على بالك بلي هاد السيارة مزورة؟ انا خاطيني، انسان دلال الخير. راك موقوف وتنكملوا التحقيق. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، مرحبا. وين نسقسيك، راه عندنا واحد الطوموبيل رانا باين نعاودوا لها الصبيغه اذا كان ممكن. ما كان حتى مشكل. جميل، هذا هو احسن كراج في المدينة. الله يسلمك، اللي قال لك ما غلط. والمعلم راه هنا؟ معلم علاه؟ ها غير حنا وندبروا رسالة. لا، قصدي غير باش نتفاهموا معاه على الخدمه تاع الصبيغه وعلى المبلغ. معلم قليل وين يجي هنا، ولكن ما كان حتى مشكل، الا راكم حابين تخلوا السياره خلوها. معليش معليش، نولو غدوة ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. سلامة. يظهر لي هذا لازم نكثروا عليه المراقبه. ان شاء الله عندك الصح. نعم. شوف يا شيخ، العشاء نتاع سي يوسف راه خالص من عندك. سي يوسف، ça va؟ خصك والو؟ اه c'est bon، يعطيك الصحة. الحشا تاعك راه خالص من عند الجماعة. وين الجماعة؟ سي محفوظ مع شريكه، رجال أعمال. صح. واش سي يوسف؟ كاش مشكلة ولا؟ ما نعرف. حاب نوصلوك ها؟ والله ماذا بيا باش هو وصلوني لوسط المدينة برك. ما كان حتى مشكلة، تفضل. صحيح. تفضل تفضل حبيبنا. هيا خويا بارك الله. أظن سي يوسف مازالوا في ال cosmétique. ما زلت ايه، بصح شكون قال لك؟ يا سي يوسف حاجة كيما هذه تتخبى، وعلى بالنا بلي عندك monopole كبير. هذا هو السوق، لازم تكبر. بصح اسمح لي ما عرفتكمش. انا محفوظ وهذا صحيبي، نخدمو في l'électronique. ايوا وراي تمشي شوية. كيف هذا ما تمشيش؟ تمشي بزاف وبزاف ثاني. بصح يلزمها شوية المال. قلنا لا لا. بالمال تشري كل شيء، تشري l'essence وتقدر تشري حتى زوج معامل وتخدم على روحك. هذه لازمها وزين، هذه وزين ما كان حتى مشكل، وزين موجودة بصح ناقصه شوية. ايوا يا خويا واش راه نقول لك، الحكاية هذه مليحة. نتلاقاو غدوه ونقصروا عليها. نقصروا عليها ما كان حتى مشكل. ايوا انا اللي وصلت، حبس لي لهيه برك. عاونوا اخوكم في سبيل الله، احباب ربي المؤمنين، احباب ربي المؤمنين، احباب ربي المؤمنين. او دخل سعيد، او في الكراج نتاعو، او دخل سعيد، او في الكراج نتاعو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي راكم؟ Ça va؟ اليوم جيتوا في نهاركم، المعلم راهو هنا وتنجموا تشوفوا معاه. ايا غدوه ان شاء الله. صحيت على خير. مرحبا بكم خوتي. تا هو سعيد. انا عماه، عرفوني؟ خدمتك هي اللي عرفتك، قالوا لي باللي يديك تخرج الذهب، وعلى هذا جبنا لك الطوموبيل باش تخدمها. الله يهنيك، دخلوها دخلوها دخلوها. مساعدنا شوية يا خويا العزيز، وجهك خير شبيك. الله يسلمك. حسن شوف، خليها لي 3 ايام، على 3 ايام تعاود تولي تصيبها واجدة كي البوبيه. ان شاء الله. هيدا خويا. ان شاء الله. صحيح. الله يسلمك، تعيش على خير. ياسين طوموبيل دوك يدخلوها الزقم هذا، فهمت؟ انا نروح عندي شغل نعاود نولي. هيدا. صح. في سبيل الله، في سبيل الله، احباب ربي المؤمنين، عاونونا في سبيل الله يا احباب ربي المؤمنين، يا المؤمنين عاونونا في سبيل الله. واش الولد حليت جديد هنايا؟ في سبيل الله يا احباب ربي، احباب ربي يا المؤمنين. اربح اربح. شوف هاك السالة دوما، بصح وشنو كثر لي بزاف دعاوي الخير. الله يعطيك الهنا. خليني نكمل وقول ربي ان شاء الله يبعد علي ولاد الحرام. الله يبعد عليك ولاد الحرام. زيد عاودها. الله يبعد عليك ولاد الحرام. ياك. في سبيل الله يا المؤمنين، الله يرزقك والله يغنيك، الله يغنيك اخويا، الله يغنيك، الله يغنيك. لا قال له نيشان ما كناش غالطين. عاود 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 اكد معاه. ما كناش غالطين. عاود اكد. هذا هو المعمل اللي قلت لك عليه سي يوسف. بصح راه قديم بزاف. راه غير باش نحيو العين، راه من داخل راه يشعل. كون مهني، الترميم نتاعو في 4 شهور ان شاء الله يكون جاهز، ما فيها لا زيادة ولا نقصان. ايه بصح كما تعرف خصنا شوية كمون. واذا عندك شريك ما عليك الا تجيبه، احنا ما عندنا حتى مشكل. لا لا لا، ما عندي حتى شريكة، انا نخدم وحدي. نخدموا بيناتنا، نديرو كوارت عند ال notaire والسر يبقى هنا. خلاص. مالا تسمى رانا متفاهمين. فاهمين. مبروك علينا. بالمناسبة الغدا اليوم راه عليا. هاي تفضل. مجيد، مجيد. واش كاين العربي؟ تعرف يا مجيد، لو كان نقول لك ما تامنش. واش، سرقوا la tour Eiffel؟ اكثر، حميد وزهرة يخموا يهربوا من البلاد. ومن بعد يهربوا؟ هذا واش تقول؟ كنت تستنى فيا نقطعهم طراف طراف ونرميهم الحوت؟ ياكلهم الحوت وما يتاحوش بين يدي الحكومة. في هذه عندك الحق، بصح ما تخافش، حميد يسلك راسه. والله غيرك خلعنا وتهدر فيها normal. يا العربي خويا، حميد من الطينة اللي ما تخونش. لو ما حسش الخطر تاع المرة دي ما كانش يدور عليه. وزيد نقول لك، لو كان فيه جرام تاع خيانة كان فرط في الزهراء وعطاها. ما تخافش، راه من زريعة مليحة. داير فيه ثقة لهاد الدرجة؟ مش ثقة، هو أصلا رابط هذا الوضع. حب حياة عادي، دار، ولاد، لهنا. شاف لهنا في الهربة. بالسلامة، خلينا في المفيد. هاك la commande اللي جات اليوم، شوف مليح ورجع لي الخبر. واش كاين جديد؟ في النهار الحالة طبيعية، لكن في الليل راني نسمع تحركات غير واضحة. عطيني الحالة. ناس بزاف داخلة وخارجة. كاين معروفين؟ كاين جماعة مفيشين عندنا. صح، كاين حاجة. في رأيي التدخل هو الحل. مازال شوية حتى نجمعوا أكبر عدد من المعلومات. شوف، المرة هذه خدمتنا راح تكون سهلة وما فيها حتى نش. العملية المتحف الجديد، إذا دخلوا الخرجة صلحناها وما فسدناهاش، يعني السلعة مشات لأوروبا. كاين حاجة ما وصيكمش عليها، اللوحة وراس هذا التمثال فيهم إشارات ضوئية، يعني مربوطين بال système d'alarme، ما كان حتى واحد يقرب لهم. فاهمين؟ OK، إذا ما كان حتى استفسار تقدروا تنصرفوا. مجيد وسهلا، نحتاجكم. هكذا حميد كرهتنا وحبيت تروح تخلينا انت وسارة. ما كاش القصد يا مجيد. فاهمك مليح، أنا تاني حاب نكون كيفك، تكون عندي حياة عادية، زوجة وأولاد، ونتقابض مع الدنيا كما كل الناس، ولكن الغرب. من جهة OK هو من جهة OK. والله ما ننسى خيرك يا مجيد. ما كان حتى خير كيما تلاقينا احباب، حتما كاين الفراق. تقدروا ما تجيوش معنا العملية هذه. لا مجيد، نجيو على الأقل هذه تكون آخر ذكرى مع بعضنا. المهم ما نوصيكش، حط الزهرة في عينيك وما تدريش كاش نهار نتلاقاو إن شاء الله. يلا روحوا ترتاحوا.